دونك ان شاء الله نبداو. بالنسبه للقرايه في الخارج، فيها بزاف ديال المصاريف، بزاف الانواع ديال المصاريف. الحوايج اللي الناس خاصهم يعرفوا، لي زيتيديون اللي خاصهم يعرفوا بالخصوص لي بارون ديالهم. شنو تنعنيو فاش نقولوا المصاريف ديال القرايه. كاين ثلاثه ديال الانواع د المصاريف. ليتاب الاولى هي تكون عندك المصاريف ديال لي زابليكاسيون ديال لي دوسي. فاش تبغي تدفع شي ايكول، كل ايكول تطلب منك تخلص واحد الابليكيشن فيس اللي هو مصاريف ديال الدوسي باش تدخل لك الدوسي. هاد المصاريف تيكونوا بين 25 دولار حتى 70 دولار، سا ديبون على ليكول. وكل ايكول ما تتغمبورشاكش، انت ما تتغمبورساش. معناتها انك الا تقبلتي بداك الجامعه سا مارش، ما تقبلتيش ما تتغمبورساش. نورمالمون هاد لي زيكول اللي تي نورمالمون هاد لي زيكول اللي تيطلبوا هاد الابليكيشن فيز تيكونوا واحد المدارس اللي بيان كلاسي. ماشي ضروري ناخذوا هذا الاعتبار بان ماشي مدرسه تقبل الابليكيشن فيز ما غاديش ماشي مدرسه كلاسيه. مي تتكون اما عطات الفي ويفر اللي هو ما تتفرضش هذه الخصوم ديال دراسه الملف على الطلبه، لان تتكون بغات تريتي بزاف ديال لي دوسيي. وكاين بزاف تاخذ بعين الاعتبار انه بزاف الناس ما قاديش يخلصوا هاد المصاريف دراسه الملف. معناتها تتحيدهم. باغ اكزومبل الجامعات اللي تنديروا معاهم حنا الكولابوراسيون في المانيا الامريكان تيحيدوا هاد الابليكيشن فيس. نورمالمون هذه هي ليتاب الاولانيه. هي ابخي تنجيو بان عندك مصاريف ديال الامتحانات اللغه. نورمالمون هادو هما المصاريف الاوليه. قبل باش ندوزو جو بونس الا كاينين دي كيسيون يمكن لكم تسولهم بخصوص المصاريف ديال دراسه الملف. انا نعطيكم دقيقه وباش نجاوب لكم على هاد لي كيسيون ديالكم. ما كانوش دي كيسيون هنا بالخصوص ديال المصاريف دراسه الملف. ليتاب الثانيه تجي في المصاريف الثانيه اللي هما تيكونوا عندنا. فاش تقبل فاش تقبل الجامعه تعطيك جوج ديال الحوايج. نورمالمون كاين مصاريف الدراسه واللي هما تويشن فيز. نورمالمون هي سبيسياليتي ديالنا. حنا تنخدموا لك على التويشن فيز اللي هما مصاريف القرايه بوحدهم. المصاريف ديال القرايه ما خصناش نخلطوهم مع المصاريف ديال المعيشه. هادوك مصاريف بوحدهم. حنا تنخدموا لك على المصاريف الدراسه. مثلا ناخذوا واحد من الجامعات اللي تنخدموا عليهم. القرايه بجميع المصاريف اللي تتقام على لي زيتيديون تتكون مثلا 28 مليون. 20 مليون بوحدها ديال التويشن فيز، و8 مليون بوحدها مصاريف العيش. واخا نهضروا على البارتي الاولى. البارتي الاولى هي البارتي ديال مصاريف العيش. مصاريف العيش تتكون دو كاتيجوري. مصاريف الدراسه سمحوا لي. مصاريف الدراسه تتكون دو كاتيجوري. الكاتيجوري الاولى مثلا 20 مليون تتخلص تتعطيك فول تويشن فيس. هاد فول تويشن فيس اغلبيه ديال الجامعات من بعد دراسه الملف تقدر تعطيك بين 50 حتى 100% على مصاريف الدراسه. معناتها المدرسه تكون متحكمه في هاد الديسيزيون. الديسيزيون ما تاخذهاش كونسلطون ديالك، ما تاخذهاش المترجم اللي تيترجم لك الوراق، مي تاخذها هاد الديسيزيون تاخذها الاداره ديال المدرسه. بناء على دراسه الملف. كيفاش هاد دراسه الملف تدار؟ كاين بزاف ديال الحوايج.
اول حاجه لي نوت سكولير ديالك خصهم يكونوا مزيانين باش تاخذ فول سكولرشيب على تويشن فيز على المصاريف الدراسه. ثاني حاجه لي زاكتيفيتي بارا سكولير، معناتها تكون واحد التلميذ ناشط في الليسي ديالك ولا في الجمعيات، دونك تدير دي زاكتيفيتي بارا سكولير، الانشطه المدرسيه. وبلوس الامتحان ديال اللغه ديالكم، هذا الامتحان اللغه ديالكم ما كان مزيان كل ما تاخذ بورس كومبليت تويشن فيز. تنعاودها مره واحده اخرى، تويشن فيز اللي هما المصاريف ديال القرايه، ماشي مصاريف ديال المعيشه. حيت المصاريف ديال المعيشه تقول لك ليكول بغيتي تسكن عندي مرحبا غادي تخلص لي السكنه ديال الكامبوس، بغيتي تخرج تسكن برا ما عندهاش مشكل. دونك تتحمل حتى هذوك المصاريف. بعض الجامعات فاش تشوف واحد البروفيل مزيان وتتعطيه حتى المصاريف ديال المعيشه. دونك هنا سا ديبون عليك انت. دونك ماشي الكونسلتون الدور ديالو هو تيعمر لك لي فورمولير، تيبين لك الدوسي ديالك على احسن وجه. دونك هذه حاجه. الحاجه الثانيه دونك تتكون عندنا كما قلت لكم انت تختار الا بغيتي تسكن في الحي الجامعي تتخلص المصاريف الحي الجامعي، سينو تسكن برا. اغلبيه ديال الطلبه المغاربه فاش يتقبلوا تياخذوا تويشن فيز اللي هي كامله، دونك ما تيخلصوا حتى حاجه، وتياخذوا قرار بلا ان 3 الناس 4 الناس غادي يكريو ابارتمون وغادي يسكنوا. سي اون في لي كالكول مثلا اذا كانت مصاريف العيش تقام عليك 8 مليون العام في الجامعه، انت تاخذ قرار واحد انت وصحابك وتتخف وتتشاركوا مصاريف العيش تطلع عليكم قل. مثلا كانوا 3 الناس مثلا نورمالمون غادي يكريو ابارتمون ولا واحد استوديو بين 4000 حتى 6000 درهم. دونك التوتال هنا تيعطينا مثلا 6 مليون ولا 7 مليون في العام، تتقسم على 3. اي ابخي المصاريف ديال الماكله راكم عارفين سا ديبون عليك انت. دونك الماكسيموم هنا ما غاديش تكونسومي فوق واحد 3 مليون في العام ولا 2 مليون. دونك التوتال الى لقينا غادي تلقى واحد عندك بين 3 مليون حتى 4 مليون في عوض انك انت غادي تخلص 8 مليون العام. اون بليس دو سا انت يمكن لك تخدم خدامي باش تعاون راسك. كاين بارت تايم جوبز فور ستودنت، دونك خدمات اللي تيخدموا الطلبه يعني 20 ساعه في السيمانه وتتاخذ عليهم مثلا واحد 20 حتى 30 دولار للساعه ولا 30 اورو. هنا تيكون عندك بزاف باش تعاون وتتخفف المصاريف تاع على الوالديك، ما تيبقاوش تيخلصوا عليك كلشي. دونك هذه حاجه مهمه. دونك الحاجه الثانيه هو انه كاين عندنا من بعد ما تتقبل وتديسيدي انك تاخذ بلاصه في هذيك ليكول تتخلص واحد ديبوزيت. تسمى ديبوزيت اللي هو باش تكارونتي البلاصه ديالك. هاد ديبوزيت سا ديبون على حساب ليكول، مي في المانيا تيكون 500 اورو اللي هي 5000 درهم تتقطع لك من لي شارج الاخرين اللي يكونوا عندك في ليكول، مثلا بحال لاسيغونس ولا شي حاجه. هذه حاجة. دونك الحاجة الثانية هو أنك خاصك تدوز ليطاب الثانية اللي هي فاش تخلص ديبوزيت تتبدا في البروسيدور ديال الفيزا. دونك هنا البروسيدور فيزا راه على حسب كل دولة والمصاريف ديالها. دونك هذا تو سكي كانت انتروداكسيون صغيرة على مصاريف الدراسة في الخارج. غادي نتمنى اذا كانوا دي كيسيون تخليونا في الانبوكس ديالنا باش نجاوبوا عليكم. الفيديو دونك هذا الفيديو ديال لايف اونجسترا ويبقى في لاباج بينغلي، معناتها حاول تصنت مره ما جوج عاد تسولنا لي كيسيون حتى تفهم البروسيدور كامله. تنشكركم.